كيلو المتاح لك، جايب انت 42 كيلو زيادة. دقيقة، ما في طيران، احنا عندنا نظامه. حساب. يحسب. 331 ونص. 331 ونص رسوم عليك زيادة. رسوم زيادة. وخر مني. وعليكم السلام. هلا والله. خلينا نتفاهم. هلا حبيبي. الحين ليش الحين رسوم زيادة ليش؟ رسوم يبقى على كل شيء، انا مدير الباص وباص بسميه، كيفي احط رسوم عليكم، نزل من القيمة. وين بامره؟ وين بامره؟ الشنطة ذي لو يشيلها جاهل على طول يتكسر ضلوعه. علي من قال لك جاهل بيشيل؟ نظام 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 يا ابوي نظام. بقول لك ولا اسكت شوف. قال لك شاب خلاص خلك خلينا نشوف. اللي بعدها اللي بعدها اللي بعده اللي بعده حبيبي اللي بعده اللي بعده. نفس الوزن نفس الوزن. يلا اقل نفس الوزن. يلا يلا شنطتك ذي. اي اقل. ايه الله يعينك الحين نوري. اشتغل. ارفع ارفع ايه ارفع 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 ايه ايه. من غير ما ترفع دي سجل له 100 كيلو. كم كم؟ والله ما تنربع ذي. 15. اشوف 88. 88 ايش حط فيها؟ حط فيها بلوكات وحجر. ها؟ ما ادري عاد اللي حط صوج، انا استغربت من الاشياء الوزن. جايب لك حق سنة. 512 شهر. ما في 512 حق شهر. 512 ريال. 512. اشتري لي شنطه ثانية اجل بقسمها. انت اللي مو بصاحي، في نظام يا حبيبي، في نظام. حبيبي شنطه بتركب في الباص فيكم انتم. النظام يمشي عليك وعلى غيرك. لا اسمع اسمع، تعال تعال ابيك تعال دقيقة اصبر حبيبي. لا انتبه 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 انتبه، تمد يدك على مدير رحله. تعال بديش تعال، ترى مو بس الشنط عليهم وزن، حتى البني ادم عليه وزن. خله يوزنك يوزنك. شو وزنك؟ اي وزنك يا حبيبي، يوزنك يوزنك يوزنك. لا لا، علقه في ذوبه، علقه في ذوبه، علقه في ذوبه، علقه علقه. ما في حبيبي، وزنك زايد، وزنك زايد. ما مقص حرارة هذا. ما ارفع وياك. صدقكم انتم ما من عقلك. حمولة زايدة. حمولة زايدة. حمولة زايدة. يا ابن حلال احنا راكبين باص يا ابن حلال. تعال تعال شوف سويمي، تعال شوف سويمي، شوف سويمي، خلك على جنب انت تدفع الرسوم وانت وياه وبعدين تركبون. ما ندفع ما ندفع. يلا شوف سويمي، شوف سويمي، شوف سويمي. يلا يلا حبيبي، يلا يلا. فوق فوق. 27 28 27 28 27 كيلو؟ ايه. دقيقة بس دقيقة. شوف بطانية ما في أي نفر أعطي بطانية إيجار، اللي يبي بطانية يدفع إيجار 100 ريال قبل لا نركب، اللي يبي بطانية. بعد ثيابنا ذي اللي علينا ندفع عليهم ايجار بعد، شايف؟ طب بالك ولا اروح بيتكم؟ ما كيفك؟ دقيقة اسمعني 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 يا حبيبي، اسمعني اسمعني يا حبيبي، اسمعني اسمعني، تعال انت وياه، تعال تعال. نظام نظام حبيبي، ما تمشي نظام نظام، يعني واحد يجيب شنطه فيها 10 كيلو مثل اللي يجيب شنطه فيها 50 و80 كيلو. ما يصير ما يصير، لو تعطل الباص يا حبيبي. بس ذو زار وقتها ولثابهم ونشفين في شنطتهم. بس نشفين.